لبستني النظارات ودوقني سندويشه ما حدا سواها بالحياة. بدك؟ بدي، وبدي اياها فوق الوصف يوم. بنحط خلطه العجه. سندويشه عجة يا زلمة. لك هلا انت شو بدك؟ هلا بدو. ثم ثم بنقلبها. وبعد ذلك؟ بعد ذلك رح تروح على السندويشه، بس رح احط لك على الجريل سجق ما دقت منه بحياتك. بس العجه كم وحده بتجي؟ ثلاثة. وقديش حقها؟ 13. حطينا البندوره والمخلل الخيار اللي بيقرش قرش، ومندللها كمان بشوية خس الطحينه، ومنلفها. شوف لي هالسجق ال X large، خلطه ارمنيه عمرها شي 100 سنة. بس كفوفي وراعي ظروفي وتعال اقول لك يا حبيبي شو في. عودنا نحكي كلمتين على انفراس. شوفوا التجانس، عجة هي بقدونس وبيض وطحين، في مخلل وطحينه وبندوره، لا في نكهة. بملح، ملحها شوي. ايوه. الله على والله اكل ظريفة. يعني بصراحة شغل شيء تصطفي. بتعرفوا عملت حرب معه لحتى يقدم هي معه مجانا. كم سعرها؟ 17 مع واحد لبن عيران، يا غنم يا بقر. طيب برايك السجق شو بيتاخذ بالشرب معه، لحم غنم ولا بقر؟ انا برايي غنم. شوف انا برايي بقر، بس نحط لها شوية ثوم وحمض ونعناع خفيف، لأن الغنم بيجي شايط. والله يا جماعة على كيفك كرمة، مع انه السجق ما بتندعم، عاملها على اصولها اللي هي دهن وجريل. هي هيك بتنعمل سجق، ما بتنفرم لحمه بالجريل. تتبيلتها طيبة جدا، بهارات مو شطه، مقارنة باللي انا اكلها قبل حجمها كبير، ليك اكلين نصها ولسه فيها. صح. راعي على كيفك السليمانية. تعالوا ذوقوا واعطوا رايكم للزلمه بالعجه والسجق، وين ما وين. حياكم الله.